هذا ردي لشعراء الحديدة الذي يتكلموا فيني دون سبب. يقول: يا هلال الحديدة ما ذكرت أحد هزل، ولا أنا خصيتكم بالقافيات. أنا ذكرت البحر ما فيها زعل، وما الغواني من جميع الناحيات، والبحر حق الكل من جهة اغتسل. مش حقكم يا هلال الحديدة بالثبات، ونودكم تدرون ويش اللي حصل. انحاصروني يمكن 4 خادمات في ساحة الكورنيش وأنا في ملل، وأشوفهن من حولنا متجمعات سوداء لها نخرة كما نخرة جمل. العالم الله وش ذيه الناويات. سبحت واستغفرت حتى الوقت زل، وأشوف لا خلفي وعدهن جالسات. وسط الحديدة في قلق ما فيش حل. الصدق والله كانهن متهورات، من كثر خوفي منهن جاني فشل. أعوذ من بعض النساء المتوحشات. كودا على غفلة وشغلت الدبل، هربه ولا يمكن نسوي معصيات. والآن عاد انت تهنجم يا ربل. الأول اضبط سوقكم والجاريات. لو كنت فاهم قبل ردك على الأقل وإيش الحكاية ذي حصل والعاقبات. إما الحديدة تاج راسي يا بغل، ما همني هرج الكلاب العاويات. يا عبد في المحويت معدوم الأصل، وسط الحديدة به قبائل شامخات، ودارك في المحويت من قد جاء دخل وانت تحسب كل أبوها هات هات. قربت نفسك للمنايا والأجل، ونسيت يا عابد بأنه لك خوات، ونسيت أنت ترن وغيرك اتصل كما تدين الدان. أسلوب الحياة شعرك سفل وانت من أصل السفل. من بعد هذا بتدور للممات، عار اليمن واحد لأنك يا نذل فرقت بين العار معدوم الصفات. إذ ما طلعت اليوم لا كوكب زحل، وعرض أصولك كلها يا كلب شات. ولا فما نبنى اليمن من أصل حل شامخ، وراسي ما توطى للشداد. حافظ على أهلك من أسباب الشلل. بعد القصيدة في العشية والغدات، يلي هجيت ابن الحديدة بالربل، جاك الربل مخصوص نفخ التايرات. أما العبيد اللي التقيتها في المحل، أبشرك جونا بدلهم حاليات. وانت شردتها من خرش بهالجمال، ونسيت ديك الجمعك متمشيات. بس الحديدي أصيل من نسل الأصل، حافظ عليهم رغم منهم حاليات. إلهنا وخليك عاقل يا خول، ولا قسم لخرج عن دروب الثبات. خليك على طاوة لحوحك والبصل، وبطل ترجام النساء المحصنات. من قبل ما عشق لابو زرع الدبل، واطلع إلى رؤوس الجبال النايفات. ولو ما احترامي لكل محويتي فحل، بعلمك كيف الحكي والسالفات. ولو ما احترامي لكل محويتي فحل، أعلمك كيف الحكي والسالفات. وسلامتكم.